مش ممكن، مش قادره له بجد. اهدي يا بنتي، كله سيف كده. اهدي بس. خنقني. رايحه فين؟ لابسه ايه؟ مش ده التوب اللي قفشت عليه؟ بنات في بعض ماشي عادي، بس برضه التوب ده ما يتلبسش. طب ليه ابن خالتي جاي ليه؟ ما تسلمش عليه. وصلتي كلتي نمتي تبعتيلي اوكي؟ انفيزي ريليشن شيب ولا الصيف يخلص وهو انت كنترول فريك والرجوله ناقحه فيك. هو ايه ده بقى؟ لا كده بقى ده زياده بقى، كده بهوقه ما كفايه بقى، افوره بقى على كده بقى الجاي شقه. هو ايه ده بقى؟ لا كده بقى ده زياده بقى، كده بهوقه ما كفايه بقى، افوره بقى على كده بقى الجاي شقه. امال انا بقى اعمل ايه؟ هو برضه خانقك؟ خانقني. انت فين؟ اختفيت. ما كانش ده كلامك ليه قبل الصيف؟ راحت فين التليفونات والميد نايت شات والريلز والميمز ودمك الخفيف؟ 500 ميست كول. اوعى تقولي انك مشغول يا ابني، رد. انت فين؟ انت حد مش معقول. طب قولي انت اتجوزت ولا اصلا انت جوزت يا ابني؟ اسهر يا ابني، بان عايزه انفينيتي اهتمام. هو ايه ده بقى؟ لا كده بقى ده زياده بقى، كده بهوقه ما كفايه بقى، افوره بقى على كده بقى الجاي شقه. هو ايه ده بقى؟ لا كده بقى ده زياده بقى، كده بهوقه ما كفايه بقى، افوره بقى على كده بقى الجاي شقه. في اهتمام زياده عن اللزوم، وفي اهتمام معدوم، لكن اهتمام انفينيتي ده اللي هتحتاجيه طول اليوم. انفينيتي، الاهتمام المطلوب.